Les Anglais ما يعرفوش يهضروا espagnol. بهدلوك، الله يبهدلك، راحوا. Les Anglais ما قالت لي no speak Spanish، قالت لي English. بصح انت ما خليت هذوما الجايحات، ما عندك مع مرة خليت البنات اللي وحدهم ورحت les couples، انت تانيك حمار. كاين، ها مليح، ها مليح، نروح لهم. البنات اللي هذو وحدهم، دي تليفونك وروح. صافي دوري pochette، ها نروح لهم، والله غنروح لهم، هاي سيدي ندير لك مايكرو. جوبة اجتماعية باش الناس تشوف تعرف. هذا ما كان، احنا كنا في التجربة الاجتماعية، انت بعثت لي ما كتبتيتكش. Hola, buenas. Una pregunta, por favor. No, pero yo soy Instagramer, TikToker, vale, lo siento. Por ejemplo, si viene alguien sin papeles, ¿vosotros van a casar con él o no? Extranjero. Espérate, espérate. Hay mucha gente me visa ahora. Hay mucha gente visa aquí, ¿vale? Extranjeros, y hablando por extranjeros. ماشي انا Si viene ماشي por... أنا. ولا جاسم جاسم. Asunto, señor. Si viene por... puede quitar Bluetooth. قولها نقطع البلوتوث. ما غير منو خطروك انيو سلماطو. Una persona normal, ¿no? Es Se una puede persona normal. enamorar Si de por ejemplo cualquiera. viene una persona de Algeria y no tiene papeles, puede casar contigo. ¿Sí? ¿Puedes ayudarlo? ما عندهاش papeles انا على الله يجيبها لك، شنو ما عندهاش papeles تعرف فينا. ماشي انت، ماشي انت، اسكت اسكت. Trabajar y buscar تجربه una اجتماعية. vivir de نبع، ماشي انت، تجربه اجتماعية نفس قالت لكم لازم يخدم، قالت لكم انا نحب واحد ما يهمنيش من جاي في الجزائر، عنده les papiers ولا ما عندوش les papiers، المهم نحبوه خدام وراجل. ولا نشوفها، ولا نشوفها. هاي وراي. Que no me enseñes, escúchame, que no me enseñes. قالت لك ما تورينيش. ولا احنا حبيت نخمو شوية. نقولوا لك ثاني، ولا ما عجبتيناش ولا ديري نواضر ولا نخمو نقولوا لك. Vale، انا قلت لها تجربه اجتماعيه، قلت لها si viene alguien por ejemplo extranjero. ما تورينيش، ما تورينيش. واش فيها تهضر بالعربيه، هي تفهم العربيه، عربية. تورينيش. ما طربلو طربلو هذه. مهدي خططت مهدي. يا خوتي مغربية خوتي، تبان اسبانيوليه ولا تبان اسبانيوليه. حميمي، اسمعني مهدي، خاطر كنت انا وصاحبي هاي منا قاعد يهضر مع هذه اسبانيول، من بعد قاعد يطيح لها بالعربيه، وش هي تهضر العربيه؟ قلت له ما تحشمش ولدي. إيه يعني بها قلت على بها قالت الكلمة هذيك parce que عربيه، فهمتوا خوتي؟ على بها قالت الكلمة هذيك عربية parce que عربيه. اسمعني، ما تخش في قلبي، اسمعني، ما تخش في قلبي، قولها. والله عربية عربية على بها. اسمعني. مهدي حميمي، انا خليكم ايام. ايام بعد جاسم يا حميمي. وين مهدي؟ اسمعني قبل ما تروح، ما تخليش في قلبي، قول لها قال لك واحد جزائري لو كان كي صح ناوية تتزوجي بواحد حراق ويكون خدام، لو كان كي طلعتي ولد بلادك من البلاد، الكذابه المنافقه، تحبوا تبانوا في la cam خرايه. ايه تحب تبان في la cam برك، هذا ما كان. يعني طصيام. هذا ما كان، حبت تبان في la cam. Si قالت لي normal تزوج مع واحد ما عندوش les papiers، يكون راجل وخدام. ايه ديك حكاية نعرفها انا، حبوا يبانوا في الكاميرا برك، شافوا الطرواكا حبوا يبانوا في الكاميرا. تحشيها لي انايا طصيا ماما. شي هذا لازم نروح مع واحد اخرين. كيفاش حميمي؟ صح يا حميمي، انا حايبك. انا هكذا باش تدير محتوى شباب. سقسي هكذا، اسمعني، انت وك حميمي، انت و سيري راكو bien، راكو tendance، راكو même اسبانيا راكو tendance، على بالك راكو في الجزائر وفي اسبانيا ما كاش ما راكو جايبينها ما شاء الله. C'est vrai، صح. كما هذاك واسمو. ميكرو ميكرو. دي فيلمي دالتك بدالة وكو تقصروا وقت تمشي وكو ديروا حفايس شابين تقصروا. ايه سيريني ماشي تاع هكا، سيريني يحب غير يبوسني، يشوفني نهضر معاه يروح يعنقها، يروح يبوسها. ايه مونك حنانه مسكين، مونك حنان. موك حنا السيد فهمت، طالع سيد او طالع من قسمتين مطنن السيد عاشاكم. وضرب سنجوطه ولا مازال؟ دار. مازال ما ضرب سنجوطه، سما ما خرج منه ما شافوش على بيها، لازم يضرب تورنا، خليه يضرب سلاح. اسمع، ما حبيتش نقول لك بك، اسمع، واحد الفيديو كان واحد يبوس فيها هذاك طربلو، على بالك كرطني، ما حبيتش، حق ربي يا اخو ما حبيتش نقول له بك يبوس فيها من الفوق. Yes, bro. واش دير شميسه العزيز؟ What language? Okay, you're sol, okay. It's so nice sol. It's so nice sol, nice Misha. Nice sol. Algeria, Algerino. Algérie. Viva l'Algérie. Viva l'Algérie. قال لي viva l'Algérie. L'Algérie قال لك. Viva l'Algérie قال لك. Stream, yes, yeah, bro. TikTok. Follow me. نيك Okay. نوضر Thank you. تما اللي وقت مقود يقولوا ايش كنا نوضر في الليل يا اخو. كيف الديسكوتيك داخل زعما زعما ولاسه. إيه. مقود قاعد شالوبا يا. اسمع، باش عنده تيك توك في هذا شريكي، هذا فاني معروف. ولا شو انتم نقول لك؟ ايه والله معروف ثاني شريكي يا. شحال عندهم abonnés؟ عنده. Thank you. Ahora te sigo. شحال عنده؟ Okay para شحال عنده؟ الله يبارك، عنده 300 K. مانيش. بصح les vidéos، عنده les vidéos شايفوه بزاف. اللي شريكي تاع معروفين. طوموبيل، شو طوموبيلات، يبيع طوموبيلات sport يا اخو. تقول لي معروف، حنا les records تاعنا عندهم 1 مليون، تقولنا les records تاعنا، تقول لي معروف، مش معروف، ما 300 K ما يستعرفوش. ايه، شو les vidéos تاعو كيف دايرين، شو. هاوليك هاو ستيري وحميمي، هاوليك ديروا يا واحدة. سيدي حميمي. ديروا واحدة. يا. هكذا. اه حميمي. واحدة رايح هكذا. بال bras تاعو، look look look. ما شاء الله، او بدا يمس فيك حميمي السيد، حميمي بدا يمس فيك سيد أو وين عليك حميمي يحلكك هذا. Yeah, sport. يشلك. Sportive, yeah. What? I don't touch when just. حميمي قولوا له الضرب لي دبزه، قولوا له الضرب لي دبزه هذا. Oui, Algeria, Algeria, from Algeria. قول له حميمي ولا يتضارب لك، قول له. You like Algeria? قول له. Yeah. لا تسيني 5 دقائق. Vamos a hacer combat to you. Combat, combat. Yeah. Yes, combat. Yeah. صحيت حميمي. Yeah, bro. I see. Yeah, I see. Yeah. شوف شوف حمزة، شوف. ورفدوا تصارع، تصارع ورفدوا. Yeah. ورفدوا تصارع، ورفدوا. Yeah, bro. عرفتكم زوج بيكم انتوما. زوج بيكم. Oui حميمي، oui l'équipe، oui l'équipe الزينه، مشيت حميمي، هاني oui. مهبول تاعنا، او مهبول جديد، او مهبول جديد، او مهبول جديد. واش مهدي؟ واش حمزه؟ طب حبيبي. ولا عرفتي. وقالوا لي معاه الوطواط بعت إيه، سبحان الله نقصر. هذا وقع. نرقد هاني. راك عم نزيد نرفدك انت قلت في لهم ديروا السماء. محتوى، ديروا محتوى، ديروا ميكرو وخرجوا سقسوا البنات، سقسوا البنات، ديروا محتوى اذا زعما ولا تزوجوا. راك عم نزيد بحضار. نرفدك، look. تجربة اجتماعية. ما ياخذش الراي من سبحان الله نقصر bien، والله يبقى ما يبقوا. هو يحصل فيك وانت تحصل فيه، هو قال لي زي سيريري ما يحبش. واش قال لك؟ هو قال لي سيريري ما يحبش وانت تحصل فيه، هو يحصل فيك وانت تحصل لا لا. فيه. والله كنت مقصر الهيم، داير صاحبي مطلع معايا l'équipe البنات، باش ما يبقاش بيني مقصر، الله يبقى لا، على ما خير. فهمتنيش. Oh, entertainment. People love you. هو يحصل فيك وتحصل فيه. حميمية، شكون هذوك اللي معاك حميمي؟ Yes. هذا طويل تحسبه المستر بين. كراوش كراوش. ملصقين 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 حبيبي. صوت اليدو. حميمي كره. وشي يا اخو. اسمع اسمع الوطواط. ديما ضربتي وشي يا صاحبي، وش بيك؟ قول لي حمزه. اسمع حميمي، ما يقدرش اللقطه. وكيف ضربتني عربي يا hermano؟ مانيش كاع نسمع فيك، هو يعيط. انت من العراق؟ انا حيد له المد له. ايه. حميمي، انا على بالي قلت انا من ال premier jour نهار جيت لبرشلونه، حميمي باش يبقى يدور ما يقدرش، لازم l'énergie تاعي انا ندور نهضر، ما يقدرش، mais دوك يزيد يومين يعياو، دوك يقول دوك تشوف ما يقدرش، انا نعرفه مليح، هذا كيتكيف الكيف بزاف والكيف يفشل. عطيلو. والصاروخ، الصاروخ اللي يبدا له courage، الكيف يفشل، روح طق له الميت، طق له. عطيلو. الميت. عطيلو عطيلو في الماء، كتلو. اسمع، طق له الميت، طق له الميت، طق له الميت. كتلو في الماء. اسمع حميمي، كنا نحكيو عليك بالخير حميمي، حميمي كنا نحكيو عليك بالخير. ما تخافش حميمي، ماناش نزيقو فيك. كاسنا جوده خاوتنا خويا. ما ناش نزيقو فيك حميمي. عطية pharmacie. ليه جافر. عطية pharmacie في مارسي قالوا لي. انا نجي لبرشلونه غدوه ولا غدوه نلحق. لي روح باش تلحق عليا، parce que انا اليوم نهبط. راني جاي راني جاي، ريح ريح، تعاود تدخل معايا ندخلك انا. الخرا صاحبي، فتوا فيه ريحه الخرا. انا لازم والله نهبط. فتوا لل deuxième مرة، هذا ولا هذا. نعاود ندخلك معايا. كاين حد الخرا صاحبي، حاشاكم. تلحق عليا، اصبر حبيبي زبيع. ديسكوتيكا. انا نحطك في مارساي، انا نحطك في مارساي، استناني نمشي نعاود كنت ندخل الأول. معايا. خلاص انا هنا ما نطولش برك puisque راني نهبط، انا كنت زعما هابط ما اليوم. نطولش، اليوم نديماري بربينيون عندنا 11 من 11 ندخل. ورا هذا ولا هذا؟ هذا قادر نهبط انا كي نشوف ورا الفت الاول، هذا ولا هذا؟ خدمة نهبط نخدم درك، انا نبقى ندور في واش رانا برشلونه. واش رانا اليوم؟ اليوم الاربعاء. رانا اليوم الاربعاء. الاربعاء بالليل نكون عندكم ولا في هذا؟ برشلونه. ولا هذا؟ هذا. اليوم نكون في برشلونة في الليل هذا ان شاء وقال الله. في على كذا هذا. تلحق عليا puisque انا اسمعوا، انا درك نهبط نبدا اكلوا فيك العبد الخراي. هذه مش غربه vacances. فهمني العراقي انا، فهمني. بعقلك، العراقي مازال اللي فهمتني. الحال. انا أما وقتاش علاش شوف. قلت هذا؟ دير له تشومي، دير له mute. علاش قلت له؟ درت له قبيل. عمالك وقتاش تهبط؟ واحد ما يخرط عليكم، ماشي وقت الخدمة دوكا. زيد ريح اوت حتى ل septembre، septembre باش تبدا تخدم ديال شوف ال compte ايبر تبدا تفتح في سبتمبر. خدمة دوك ما كاش، في دي في باك انت تهبط سواء مارسي ولا باري. مارسي تكمل vacances مليحه، تهبط لباري ما كاين والو، الناس كاع رايحة vacances، لا في البلاد لا في برشلونه لا في فرنسا في مارسي، ما كاين والو، قطي صفر. تبقى قاعد كملها. ما في مثلا الدار. وقت الخدمة انا نقول لك تبع لي تنجح، ماشي زعما مازال الحال، مازال وقت الخدمه. لا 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 لا. مازال هو وقت عنده خدمة. حق خوتي. ما حبش يفهم، ما حبش puisque يفهم. صح شو ما نقدرش نقعد معاه، انا قاعد معاه ديما ديما بزاف ابا كنت ما حبش نامو. يفهم، مهدي. حميمي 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 نسقايلو. يا مهدي مهدي، قول له فرنسا شوف ماشي شوف وقتها فاهمك دركا. حبيبي حمزه، ماشي زعما كي قدام ولا كاين عفايس. واش نهار كنتو تقصروا درتو هذيك العفسة تاع la chasse؟ كيف صاحبي، ميرسي. هضرتو تاع la chasse هذوك وسحتو هذا، اما كاين دوك كي تجي تكري مع واحد تشوف هذوك، ما كاين ناس سم اكثر من حميمي. حميمي قال له يقصر وقال لك ريح عندي شهر، كاين ناس واحد ما يرفدك، فهمت؟ قسما بالله اليوم كنت نروح، واش قال لي؟ قال لي شو غرب لي حرت بهدلني تقعد نروح، قلت لا تطفينا لي. احمد ربي، احمد قسما ربي. بالله، حميمي بالله. قلبه مليح، يقول لك قلبه ريح مليح. يعرضك. قلبه vrai مليح. واه. ابوك زاد لي. حمزة زي كي تجي المفروض. تشوف الناس يدعموك يحبوك يخلصوك عشاء، شوف كي تخلى اللي يقول لك نعاونك راني معاك يخلص لك في l'hôtel، ما يدخلكش للدار، واحد ما يدخلك. دوك كي تجي تشوف ما نقطعوش رحمه ربي، كاين ناس فيهم خير. دوك كي تجي تشوف الا ما رحم ربي، الا ما رحم. دوك يشوف عينه، يشوف عينه. اللقطة اللي دارها حميمي راهي في الخيال، ما كانش تسمى باش نهضروا. كي تجي تشوف. اسمع، تعرف بيف تاع بيف تاع بكري هذيك comique في البيف ما كانش. شوف انت ما عليك دوكا، شوف ما عليك انت دوكا، شوف جماعتك، شوف جماعتك، شوف جماعتك يفتحوا لك compte ايبر، compte ايبر. لافواز لافواز هذاك صاحبي. اسمع، mois septembre يبداو يفتحوا les comptes. دوكا واحد ما يخرط عليك يقول لك انا اسمح لي، واحد ما يقول لك نخرط ما عليك نفتح لك compte. Mois septembre يبداو يفتحوا les comptes، naviguer compte ولا دخلت لباري نجيبوك moto مع طحطحه بسومه شابه، ولا ما تدخلش لباري. طحطح يبيع موطوات. يشويك moto شابه وبدا compte ايبر دخل. هذه لقطة مليحه. مهدي مهدي، ولا غير يحبك الخير، ولا غير يحبك لا الخير يا لا. حمزه. هذه صوت دقيقه، كيما هضر دوك العنابي ولا l'Algérois هذاك، قال لك normalement تحت هضره انا درتو le publier، قلنا احنا ولاد بلاد normalement نهزوا بعضانا مش نسبوا بعضانا، انا قشيحه الوطواط. لا لا، هذه لقطة مليحه، هذه عجبتني. هذه يا ولاد، هذه الجزائر ولاد بلادنا صحيح. هذه هي، هذه هي. اسمع، انا داير هكذا حمزه، انا كي طلعت معك واش قلت لك؟ عيط لك العنابي قال لك نشريك بي، انت تقلقت بعتوك على راسك. لا لا، بالك نضحك برك. ويخصل لك في الطريق وباش هو يبان. بالك نقصر برك، ما نهضرهاش انا والله ما هضرتها. لا لا، انت كي هبط زيقيتني خو، انت مقلق وحدك. لا لا، او تيك توك. انا كنت متضارب معاك وطلعت معاك، عيط لي العنابي، انت تعرف الشابي، قال لي نشيلو بي انايا. لا لا. طلعت معاك. اسمع. اسمع، طلعت معاك، حميمي كان شاد، قلت لك يا اخو هبط من ال live، هبط من ال live، دوك انا نفريك في ال privé. لا لا لا، لا خليني في ال live. انا صاير انا نهار اسمع ضرب. اسمع المهدي حمزه، اسمع المهدي، اسمع المهدي، اسمع المهدي، سيد حمزه، اسمع المهدي. حبيبي دقيقه. مهدي حبك الخير حمزه. دقيقه، انا الضربة هذه تاع نهار طلبت منك السماء وطلبت من انا من تما ماشي نطيح حتى الواحد، دوك يدوروا العوام متبعينك بلي انني vrai عندي principe. اسمع، بلي انني vrai، تعرف بلي هذا راجل و vrai عندي principe. يا وانا ماشي حقودي، انا ماشي حقودي، انا ندور partout حمزة يا اخي، الناس يحلفوا فيا نمشي وحدي. انا حمزة نمشي، انا كنت في النواي دوكا انايا ب claquettes، ما عنديش لعب مع الناس، كاين الناس مهابل وحدهم. فاميليا انت، لا انت رجل، انت. اسمع، انا انسان فاميليا، نقص ونصولاجي ما نخليش في قلبي. باين شكون هذا، شكون هذا؟ امو وراح حميمي اطفال التليفون هي هذه، وين راحوا؟ راحوا هنا كاينين وهنا ما كانش، وين هما؟ يزح باي راح حميمي، هبط live، هبط live، جاو عندي. العب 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 جولة، العب جولة، العب جولة، نلعب احكام احكام احكام. هيا خوتي هي هي. عبالي حميمي ديمارا، عبالي حميمي ديمارا يجري. ضربوه اطفال التليفون جاو عندي بكل. هيا هيا هيا. واحد- خالتي يلا. واحد حكم كتب لي شرادف. كذا. واخا واخا، خلاص خلاص خلص خالتي، ما كاين والو. Non، ما كاين والو، ما كاين والو. كاين والو، دوك يجي لبرشلونة ونستناه انا وكنت هابطه. يا خو. والله دوك انا كي نجي لبرشلونة وشكاره في هاد الناس، انا انت طيحت لي بيما ويقول لك يتسابوا ويديروا لي record. انا normal، انت طيحت لي حياة العزيزه، ميرسي. انا ما ظلمتكش، انا نسامحك لوجه ربي سبحانه. دوك كي نهبط ان شاء الله انا نعاود ندخلك معايا لمارساي، نحطك تحب في مارساي، نحطك في باري. إيه، بريقلك يا خيري. Where from? Where from? Where from? من بعد اسبانيولي اسبانيولي. Oye Zabal, oye Zabal. Oui c'est زبال زبال زبال، oui زبال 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 زبال. كلمة حميمي عرفتهم، اللي عرفتهم ايه. هادوما ما لعباك واقيلا على ما اظن، ولا جات صدفه، بالك دولة ما يتبعوا فيكم، بالك ما على باليش، بالك صدفه. بانت لي هاني عليهم. كيفاش يكونوا عند حميمي ما يجوا عندك؟ وين هذا؟ عرفتي انا ثاني. بالك ما على باليش. شكيب شكيب صاحبي دعم فيا ناس الجي. ما على باليش. كم معايا كملت الحكايه، مش كنا نحكيو بعد. قول لي غطنا انا نخسروا بصح قول. ها قلت لي نجي عندك، voilà كملي. قلت لك انايا كي نجي تحب نحطك في مارسي، تحب نحطك في باري. إيه دي فكرة مليحة خاوتي، إيه انا نكري. كيف يسمى هذوك الخطاف ها وخونا نهبطوا مع بعضنا والسلام عليكم. بصح انا تاخذ برايي، انا تاخذ برايي نعطيك عفسه شابه باش ما تندمش، باش خاطر انت دوكا راك جديد، انت كيك داخل دوكا تقول بك نهبط لباري كاين خدمة وين راح نسكن. ريح، كمل vacances تاعك، profiter مادام كان حميمي، profiter حتى ال mois d'août، ال dernier août وهبط. كيف العزيز ربي يعطيك. اسمع، مازال الوقت، ما يا تقلقش. وليدي اسمع اسمع، هي درك على بالك بزاف عليه، هي درك هو معاه الطفل، الطفلة والله قالت لي انا راح للروس قعد معاه قبيل قالت non non لي حبيبي ما حمزة يجينيكش هذيك، مادام تروح هذيك ماريا، تروح ماريا. راح للروس، راح للروس 29. تروح هو عليا هذيك. حاكمني. هي- صوردي هي. من عنده، صوردي من عنده في ال compte، قال لي بعثوا لي عنده، ما عرفتش بدري. قلت له جبد لي قبيل distributeur، قلت له جبد لي، قال لي لا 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 لا، يا يصمت لي بالدمه، مش حاب يبقى معاه، وانا حاب نتحرك، حاب نخدم غرفتي، حاب نبدا naviguer. فاهمك عبسة، كيما انا نهار جيت فهموني. شوف، اولا هاد العبسه النعمة لك فيها، كمل فيها هاد الحمد لله. ال vacances. يا ربي الحمد لله يا parce que ربي. دوك ايه الناس عماك بلي كيش كيما نتايا، متمنين الناس باري يكونوا كيما انت، الناس تاع اللي يخدموا ايبار حراقه كيما انت، ما عندهمش وين يباتوا مساكن وش يصرفوا، يحبوا يجوزوا vacances. Profiter حتى ال mois d'août مع الاخر وهبط mois de septembre بدا تخدم direct. وثانيا شوش كان يقول لك حميمي، كلش عنده الحق، parce que دوك كي تروح عند واحد ما يرحمكش، ماشي تشوف هادو ما يقول لك بالك ليفي، دير في بالك كيما كان العشوائي كيما كاع الناس هادو ما يبروفيتيو حبيبي، يجبد بيك les vues من بعد يرمي لك الماء. انت ماذا بيك انت naviguer compte ايبر ولا حومتك اللي دايرين بيك naviguer compte ايبر. انا والله جيراني ولاد حومتي، اسمع، خاطيهم تيك توك، قالوا لي اسمع، عيط لهم طفل خويا الكبير، قال لهم فوزي كيما فوزي هذا لامين بن حليل وجي هذاك فايكينغ خاطيه التيك توك، هذا ما يعرف لا التيك توك، لا يعرف يطلع، ما يعرف قاست، عيط لهم. قول له هذا قول له شارك راني صاحبي. طلعوا معاه، قول راني في مارسي، قول له نتلاقى. ونو فوزي يطلع، فوزي يطلع. قول له راني في مارسي دوكا نتلاقى ولا قريب لي، راني في النوايا انايا، قول له نتلاقى. والله هو اللي قال لي قبيلة هو الوطواطه هنا في مارسي، هذا خاطيهم. طلعوا انا في النوايا باكي، قول له يدير شهادة فوز السكن. اطلع. عندك passeport؟ عندك passeport؟ انا عندك passeport؟ مازال دوك normalement كي بعثوا خويا المارسي. ما انا شوف، نعطيك عبسة شابه، اضرب عصفورين بحجر. السنة passeport كي يلحق ولا ما تعرفش، انا عندي صاحبي وطالع السمانه الجاية الاليكون، تسمعني؟ سقس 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 سقس، la police يجري ورا هذا يلا. ايه هذا الخطفة يجي له البوليسيه تاعهم انا إيه، جابوه يا ودي، جابوه شري ابا زهرا شو هذا؟ انا ما يديروا لي والو، ما نسرق ما ندير والو، يعرفوني. لا ما تخافش ما تخافش. إيه، شنو جابوه على بالك حكموها لوطوط حكموها. باينه، سرق سرق. يا هذا سرق. اسمعني. ايه قتلوه بالدبز، قتلوه بالنار. اه. دير عصفورين بحجر، استنى passeport ك يلحق passeport ك، دير هذيك اسمها padrona mental ولا شو اسمها، راك تسمع؟ ديك شهادة ساكن. نهضر معاهم راميني في ثقيل، والله ما بالو كاع بيا. اللي معاك اللي معاك اللي يسمع فيك ومخي اسمعني. شغل ورايا السيد روحوا اللي معاك. هذه padrona mental شهادة ساكن تخلص padrona 700 على بالي. تخلص 700 اورو. اسمعني، الاولى الرفده الاولى تخلص 700 اورو بلي راك ساكن في اسبانيا، باش بها عامين ولا عام ترفد كوارتك، ومن بعد تولي كل شهر يعطوك نتايا 700 اورو وراك تسيني. Padrona mental ايه. هذه ديرها نتايا، حميمي يديرها لك. او ضل عليها حميمي، إيه، راه زيد عاود تشوف. بصح ديرها قبل ما تهبط اه. غادي نديرها انا، اصبر حميمي، مالا دوك نهضر معاه، قلت له دير لنا الفكاير هذو اللي البروفا والحكايات هذو. يا خو ما تغفلش، اسمع، ربي عطاك عبسه لازم ت profiter منها، عطاك شوية شهره، شوية عفايس، دير هذه patronamiento، دير patronamiento هذه باش ترفد كوارتك خو. patronamiento، patronamiento. ما نعرفش اسمها هذه، المهم شهادة ساكن بلي راك في اسبانيا ت exister، même الدولة كي يحكموا. patronamiento سما تقدر اي حاجه، patronamiento دير. بعيد الشر، قدر الله ما شاء فعل. الترامواي هذه يعيطوا لها شغل patronamiento، شغل preuve، المهم تخلي في انا فهمتها من الكود كيف يمشيو. هم دايرين ام les Algériens دايرين هنا الجزائرية هنا. كي تدخل فرنسا ولا كش ما يصرى لك بعيد الشر ولا يعيطوا لاسبانيا، فهمت؟ ما تخافش. انا اسبانيا البارح حكمونا في ال barrage، قال له قاريتي في ال moto، خاف حميمي ضب قال لك في السمك انت عطيني les papiers، قال له حميمي sans papiers، قال لك في السمك، قلت له عم حمزه، قال لي غير حمزة المجادي، طق خرجت له التصويره تاعي، قال لي سما باللي داتو الدولة وعطاتو ورقه. شو اولهم امشي باسمك الحقاني، ما تكذبش، parce que انت ماشي سراق، واحد ما يحشيها لك منها. انا مديت لهم باسمي الحقاني. ما تمدلهمش faux nom بالك ما يحشيها، parce que راك دير شهادة ساكن، اولهم هذه واحد ما يحشيها لك. ثانيا انا في المانيا مديت لهم اسمي بعد ونقمتي وقدا في عمري و le 22 10 80 1900 ما على باليش 90، عطيتهم كلش. وثانيا اسمع، كي يدوك commissariat وتبصم، يصوروك هكذا، يصوروك هكذا، يبصموك. داروا هذه، c'est bon. يبصموك حتى في رجلك، ما تخافش، هذيك باللي نتايا باللي راك ساكن في اسبانيا sans papiers، ما عندكش كوارط، من حقهم يتعرفوا على الانسان شكون، تسمى يبصموك، يصوروك، يشوفوا les traces فيه عندك، داروا لك هاد العفايس، يشوفوا يصوروك ال corps تاعك، داروهم لك. داروا لي كلش كلش كلش. إيه، ما لا خلاص ما تخافش، هادو ما تخافهاش هاد العفسة كي يحكموك ولا ماشي تنخلع ولا داروا وكابا. لي في المانيا، اسمع، في المانيا اللقطة هذه داروا لي هنا في برشلونه. إيه. درك خلاص. صاي انا درك انا نفيشي، كي يهزوني درك هادو، يهز التليفون يعيطوا يلقاوني بلي انا نروح الحبس، السلام عليكم، ما باين حكايتك. خوتنا بصح علمنا كنت تضحكوا خوتنا، واش هو يضحك فيكم خوتنا؟ ما فهمت والله، انا عنده حاب حق عمي قصة. انا حاب نعرف واش اللي يضحك فيكم، انا باليش خوتنا انا نهضر كيما تضحكوا والله، وهذه هي ان شاء الله انا مالك في مارسي. هذه ما حبش تحبس، ان شاء الله بك ما يتحرقوش حوايجي يا اخو. يحبسها. اي ولا غنقدر نحبسها، صبر غير حمزه. حبسها ودير باش نشف. لا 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 لا. مشهود. حوايج مزيان. ماشي ندوز قدامك، ماشي في الدار، في الدار ديال. نوني في l'hôtel. ايه شو l'hôtel، الله يبارك، حنا l'hôtel تاعنا في climatiseur ما كانش، الطابله هذيك تاع اللوح وطواليت. climatiseur، climatiseur هايل. حنا عندنا les hôtels تاعنا à part 5 étoiles ب 4 ملايين ونص، شوفري. سخونين يا اخو، غير تحرقوا على بالك. داو الحميمي التليفون، لا لا ماهوش حميمي، كاسكيطه، كاسكيطه في يدو. les commentaires نتوما سيدي هضروا، نتوما داو الحميمي من حميمي، حميمي هاو قد طفالو التليفون، هذه كاسكيطه. ما كاين. مشاو الدولات كيدبروا يصلوا. جو الدولة وراه. جاو الدولة من à gauche، اما يجري ورا السيد. يسرقوا تما، يسرقوا حمزة. يسرقوا مليار هنا على برك. يسرقوا مساكين. اسمع اسمع اسمع، شت انت دوك قاعد تغلط الدولة فيك بعد. حبيبي دوك نفهمك علاش هنا في اسبانيا عندهم interdit واحد حراق يخدم، فهمت؟ لا ايبال مسكين، لا coiffeur، لا boulanger، لا boucher. والو والو. لو انا مساكن تما كيطلع يا فلاحة يا يبيع الغبرة يا يبيع الصلاة يا يسرق. ايه وعليها ما يا حليل خو. بيك حبيبي، اه. عنده حق إيه. اوروبا حكاية اخرى، هنا اسبانيا عنده حق إيه، ما كاين والو هنا، و même البلايص فيها ما كاينش خدمة هنا، هنا تا سياحة برك. او جا كانيبال. مزيان، حيد حوايجي يا خو، قرب تحرقوا، لا قرب تحرقوا، لا مزيان حيتهم. وعندك هذيك اللي تنشفه. انا خو قال عندهم الحق يا خو ليك. مليحة كاسكيطه دي شابو، بربري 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 بربري. صح شقفتها. بربري. شقفتها. قولها بربري. عندهم الحق، عماك عندكم الحق خوتنا. قولها بربري هذه. اه انا شقفتها الكاسكيط على بالك. والله حميمي ما يعطيك دراهمك، على المشاكل دي زاد ما يعطينيش دراهمي. على ما يعطينيش دراهمي، على وين راح يروح؟ شي ولا مشاكل ديزاد ثاني مريضه انت على بالك. انني في الغربة مشاكل ديزاد تسمى حطي فيديو ما تحطيش. مسختك اولز. والله ما يعطيك. او يا ولدي الفاتح تاع دارو عندي في الجيب، ها هو كي ما يعطينيش الصور دا مفاتح الدار وين راح يروح؟ العشية عليك يا حبيبي، شبعان ولا غير شبعان؟ شبعان لا شبعان مربب حميمي تاع الضحك. وين هو وين هو؟ السماح يديهم حميمي يستاهل. حبيبي شبعان شبعان. ما يديهمش حميمي. حميمي حميمي بصح عاش في اسبانيا وقال لي نهبط حبيبي فرنسا. Yes, bro. Yes bro. اسمع انا راح نقول لك شنو الخير لو ديروا فيك الخير. دوك كي تلحق لاوروبا هنا كي تدخل وتبدا تتاقلم تقول لي واش كنت ندير، واش النعمة اللي فيها. دوك تشوف زعما ما نقول لك والو. دوك على بالي على بالي انا على بالي بها. دوك اقسم بالله العلي العظيم. اسمع كنت ماشي الصباح مروح نطق واش قال لي، قال لي نطق قال لي حمزة ما تلقى حتى واحد هكا. قال لي دوك تكري وحدك ويبداو صواردك يخلصوا ولا ما لقيتش خدمة تصعب لك، وبدا دار لي عملية ادراك. مازال مازال دوك تشوف دوك تشوف ويسرقوك و faute confiance. اسمع اسمع نص حلقة ماشي كاع، ماشي زعما نهبطوا من قيمتهم ولا كاين رجال ما اما كاين نص حلقة هنا تحط briquet ما تلقاهاش، تحط تليفون ما تلقاهاش، يدير لك الصرف chargeur تاعك، يلبس لك بوكسور تاعك، مساكن يا حليل فهمت؟ ماشي كاع. يا عفايس حبس خدمت حبس انت ولا jamais؟ ما خدمتش لا لا. نص كيما الحبس هكذا ما حشيت لك هي مليحة. على بالي على بالي على بالي briquet ما تلقاهاش، كاينه الحكايات هذو. يديروا كلش خو، ما تهضر مع يماك à l'aise. دوك حنا وياك انت حراق الاخر حراق، توحش يماك كل دقيقة تعيط لها الو واش ما ça va كاش جديد ب la famille، ما تقصرش à l'aise. كيما تقولوا انتم قسمطين، واحد يسفه من هيك، واحد يشم في الغبرة، الاخر يشرب في الشراب. هذا تعيش واحد الحياة تزي عندك حق. انا نكري وحدي يا خويا، راه نكري وحدي. علاش مليح تحكي الطاقة السلبية والايجابية باش الناس تفهم. ما لهم اوروبا غير دراهم واقيل والدور وساعة وسرقة حاطينها بالك غير تبياش و la tour Eiffel. قسما بالله على بالها ما نحكيها لي فوزي، حكاو لي الناس عندها سنين 20 سنة و10. قال لي على بالك بلي النفسيات l'Europe اكثر من الايجابية، اكثر من الماديات. الطاقة النفسية la psychologie اكثر من الماديات. الحكايات سوا من الغربة امك ما كانش قادرة تموت امك في الغربة، انت في الغربة قادر امورات محطنا سهلة مشاكل. وفاش مليحة اوروبا بعيدا عن الناس، دير شي دراهم، تخرج عندك وين تروح، عندنا وين نريحوا، ال vide ما عندك هذيك هي bien sûr. Jamais لا يكون ال vide. تعلم الدين، تولي تصلي صلاة في وقتها، تعرف قيمة البلاد، تعرف قيمة القران، تعرف قيمة الصلاة، تعرف قيمة كلش. تعلم هنا في اوروبا تتعلم كلش، تولي اب ام اخت اخ، تولي كلش، تعلم كلش. تغسل وحدك، تاكل وحدك، تشرب وحدك، تمرمد وحدك، تقابض وحدك، دير وحدك، باينة باللي فهمت كيفاش؟ انت فاهمني. دوك في البلاد كنا ندخلوا البلاد، اسمع في البلاد راك في داركم، يماك طيب لك، تنقي لك، mais داك ترفد بالي تعاونها، توالت هي تنقيها داركم la famille. هنايا انت طيب، انت تشرب، انت تنوض الصباح تخدم، تنشر ولا واش انت هو ما تخدمش، ما تعمرش في ريجيدار، تمرض واحد ما يشوف فيك، surtout الصحة هنا تلعب دور في اوروبا. ترى ماركيت حاجة لوطواطا، عندكم les supérettes هنا اسبانيا وفرنسا، حنا ثاني عندنا، واش ما عندناش؟ وشو هو بالك الماكلة كي تشري من ال supérette ما تسقاملكش 14 اورو ضرب فيها تعمر هذيك الوحدة. انا شفت حمامي لكن في اسبانيا ما على باليش. اسبانيا رخيص على فرنسا حمزة، même كي تجي طالع، كي تجي طالع طلع دخانك انت ولا تكيف شي كاش ثلاث كراتش ولا طلع دخانك. اسبانيا بالك رخيصة. ايه انا وحميمي والله ب 14 اورو 17 اورو 20 اورو. لا انا نقول لك عفايس اللي يخرجوا عليك، طلع دخانك، طلع معك كاش ثلاث كراتش. ايه والله ب 20 اورو نتغداو نفطروا bien، ناكلوا كرواسون، نضربوا البيتزا هذيك الواحد، والله الكازوز والله bien. صح حنا كي تجي في باري، حنا كي تجي في باري، باري سحاره، باري لمن استطاع، باري خير من كاع اوروبا كاع. كاع ما كاش. وعلى بالي صحة على بالي. ما كاش. علاش؟ حنا واش نحبوا حمزه؟ نحبوا الزهو والدراهم، باري فيها الزهو والدراهم. باري فيها، على بالي على بالي. باري شابه. فيها كلش حمزه، الاعياد، رمضانات، malgré الوحش بعيد عن الوالدين ما تحسش بال vide خو، surtout اللي عنده. مارسي ثاني مليحه، مارسي ثاني مليحه. من مارسي شغل فيها المشاكل بزاف، مارسي ما مارسي فيها المشاكل بزاف، هي شابه ومليحه بصح فيها المشاكل. ايه، باري في الصيف شوية واعره، ما فيهاش البحر برك، مارسي فيها البحر. انا في مارسي 3 سوايع TGV، تخلص 70 اورو، 50 اورو في TGV 3 سوايع، طابط تاعهم جيت كيف اوتيل تاعك وحدك بعيد. باري صحة، راه شحال دايرة باري تا la tour Eiffel من الدنيا زي اخر، أنا على بالي bien. مازال ما شفت ليون، مازال ما شفت Le Havre، مازال ما شفت الماس قدام جنيف، قدام la Suisse. هو شابه بزاف فرنسا، ماشي غير انت عندك غير باري. شابه شابه، على بالي على بالي بلي شابه. تحوس، شوف، profiter profiter تما في اسبانيا، زور اسبانيا، حوسها. تحب كي نجي نديك معايا البينيدور هذيك تزيد تحوسها شويه. نروحو تشوف، تحوس مليح، وبعد كي ندخل ندخلك معايا نحطك في مارساي ان شاء الله ولا bien. ما تما ديرو واش حبيت. ايه، باريس مليحة في الشتا، قالوا لي مليحة في الشتا. يا بصح moins 5 ثانيك و moins 4 هذيك و moins 7. بردا بردا باري في الشتا. اسمع، moins 4 هذيك ثانيك و moins 6 ثانيك مقوده يا حميمي. ليون تا قسنطينه ما يهمش خاوتي. راني نخوف فيك باش تدير حسابك، يديك يديك. تشوف هادو حميمي سيريل، même لابس les gants، même انا نحكيك صاحب ايبا واش كنا نخدموا حنا، يتقلاصا وتولي تقاري ودير هكذا حميمي حمزه، تولي تحط يديك في ال chaque mois، صح. تحط يديك في ال chaque mois، الجليد حمزه. السلام عليكم، عطونا نشربوا خير الماء. ديك امك. انا نخرج ب l'auto نجيب لك على واحد. ربي يعطيك الوهراني العزيز، ناس 31 العزيز، ربي يحفظك بيبي. حديده سخونه لصقت لي في يدي، عباك من كثر هذه سخونه، الحديدة سخونه. سخونه. تولى سخونة من الداخل. لصقت لي في يدي يا. ايه فهمت، ايه هو قد عندك غربه درك؟ عندي 5 سنين. الله يبارك، سما خادم غربه 5 سنين يا عم. طلعت في 2021 في كورونا. ربي فرج عليكم ان شاء الله. طلعت في كورونا، طلعت بوطي. طلعت بوطي انا خويا طحطاح، انا من l'avant، هو من l'avant، انا من l'arrière. على Alger ولا على وهران ولا؟ على وهران. بكل جينا على وهران. سريع، قداش حسبوا لك الوقت هذاك السريع؟ انا خلصنا طحطاحه، كانت عندنا هي max، بعناها وخلصناها. انا جا معايا صاحبي دركا وهذا ونوصل كالياري، مشى ب 75 مليون، غاضتني على بالك، انا مشيت 180 مليون على بالك، fantôme انا. انا 80 80 160. انت 80، انا مشيت 180 مليون، راهي الحرقة دركا، حرقه غالية غالية درك 180 مليون درك. صح، الحالة الحالة الحاله، ايه شحال نقول، انا ما نقدرش نحكي هاد العفايس، فهمت؟ ما هاد ال sujet مقود شويه، فهمت؟ نديرو تحريض هاد ال sujet، شد ال sujet باش نفهمك، باش نخمم مع روحك من الوقت، ما تحمش زعما في اوروبا تقول الدولة تنساك ولا. 180 كافيه، انا 180 كافي fantômes. راك تسمعني حمزه؟ ما تحكيش على الحظ، الناس ولا مروح ودير تحريض، فهمت؟ هادي راهي جوج ما بالك. لا لا، ما نهضرش. انا قلت لك شي واحد يدخل في sujet يحشيها لك، بدا تهضر هكذا وهكذا، ما يحشوها لكش. لا لا لا. عندهم الحق يا اخو. ها؟ الكاسكيطه خسرت يا. ايش خسرت؟ كي تعود مغسوله ومشي حد هيك حتى تحكم. والله. اسمع اسمع، على والدينا كانوا، اسمع على اسمع شو معايا، على والدينا كانوا يخصوا يشيحوا في الطير في la terrasse والشمس تاع ربي يا ولدي، السخانات الواحد باش كي الشمس تاع ربي تا. ها شوف. وين طلع الزريعه؟ وين الزريعه؟ راك تسمع حمزه؟ هادو كاع شنو دخل تصل. l'hôtel، والله النهار يا. زورك à l'aise. وين؟ في مرسي. عندي صحابي لهنا تسخرج، انا حبيت انا à l'aise. اسمع، انا وقت راك تعرف كي نجي تما العشية، بالك نكون تما ولا غدوة، نعيط لك بعد passeport ك، دير واش قلت لك. Les passeports les يبعثوا لي في فرنسا، ما يقدروش على الدار، ما كاينش يطلع اسبانيا هنا، ما لقيناش. تسمى طالع واحد جارنا للمارسيل يمد الفوزي وصحابي تاع قسنطينه. Non، عشان سهل، عندي صحابي طالع السمانه الجايه اليكون، تحب نجيبوه لك؟ هبطوا البلاد نجيبوه. زيد يهبط من Alger، يهبط حتى لقسنطينه عند ما ولا عند خويا. سهل، تبعتو في طاكسي يا. هذه هي اللي شويه. سهل، بعتو في طاكسي يا. نفس غندير كاكي. المهم هذا. راني نطلع من بعد، اسمع، كاين في فرنسا نبعثوا les passeports، نبدا كش ما نخدم. اسمع، هذا فيس تاع بريفي، المهم ومن بعد كي نتلاقاو نحكوا عليهم مليح. صحيح، هادو في وحدنا. Profiter دوكا، زها، عوم، عيش اللحظة، وما تروحش غير تما، روح بلايص شابين، les restos شابين، كري jet-ski باش حلالك، خرج فيه hors bord، زها، عيش اللحظة كيما كان. غدوة نصلحوها انا وحميمي، قلت لهم كريم jet ski غدوة. هذا ما كان، ما تقعدش غير تما بلاصة وحدة، الناس دايرين بيك الشراب وهادو، بدل. ماشي، بلاصة هذه بديت نقلق منها بعد. هذا ما كان. اخرج شيء، المهم اللي خرجت خلاص من عماك واش نديرو؟ عماك واش نديرو؟ فرنسا. عماك عفسة سهلة، واش نديرو؟ بعت passeport ك عند جاسم الوهران. جاسم يطلعوك لمدريد، مدريد تجي سهلة بالخف يبعثوه. صحيح، هكاك، ومازال ما يطلعش جاسم قال لك. جاسم يزيد واحد 15 يوم ولا 20 يوم من الاوت يبعثوك مع جاسم. ولازم نهبط من برشلونه، نبقى ماتش برشلونه، نبقى قاعد فيها دوك نشوف كيف ندير. تسلم فيا، profiter، الخدمة تبدا في، انا نقول لك ماشي ندير في تحريض، الخدمة تبدا في باري، مارسيل، تبدا في سبتمبر، ما كاين والو دوكا، الناس كاع vacances. حمزة، الخدمة كاع هي الخدمة كل دقيقة كاين، بصح ما كاين والو دوكا، انا نقول لك. كانش خلاص دوكا. احنا مقودين خاطنا عفايس تاع الله privé نحكوا عليهم في live، بين بلي يقول لك يا ما نحرجوش، خليهم بعد في ال privé، حمزة ويهضر فيها. عنده حق، قال لك كاينه، لا normal، عنده حق خوتي، عنده حق، عنده حق. ماشي هو interdit، تعرف، ومن بعد نديرو تيكي تاك. علاه interdit؟ خدمة ما كاينش الصيف، normal عادي هنا في البلاد. خدمه، يحكيك على ال passeport. علاه passeport؟ Passeport ثاني normal عادي دي. بعد ما نفهم Normal خويا. جيب passeport ك، دير تيكي تاكا يا خو، بالك على روحك، تصبح بخير. هيا روحي، ربي يحفظكم خوتي. واللي عندك حميمي، عيط لحميمي شوف واش به. ما به والو، صبرت صوره وغير هنا بالك ديك تلقى ما كانش زوج بنات ولا او كيطلع النهار. اسمع، بصح اسبانيا كيطلع النهار خير، شوف حق ربي العزيز، شوف اسبانيا كيطلع النهار شوف. كنت منك دوكا راني على شط البحر، سربيته شابه، باف شباب، نحب انا كي يطلع البحر وانا غدوه نعوم، غلبت. نحب انا ذاك البحر كي يكون هكذا طالع النهار ونسمع ديك صوت الموجه سيدي. البحر هذا ال port هو البحر من غلبت الله، غلبت الوطوط. نعرفها ونروح، يا روح بصحتك يا. اروح كي تجي مرحبا بك صاحبي، اروح. يا تهلا يا. اروح نقصروا، نديروا لها جولة لعبات مليحه، لقطات، des vidéos عالميين، نقعدوا نهبطوا من فرنسا. باينه باينه. اروح صافي، ما زلت مادامك جاي نقسم، روح والله نستناك، اروح. نو، سناني سناني، ندخلك سناني. هيا خلاص هي. يا تهلا يا اخو. هيا هكاك مهدي، الله سلم لي على طحطاحه اللي عندك بكل. يبلغ صح. طاحه نمشي، يلا نمشي انا، والله ناس ملاح، ناس ملاح، وجاو عندي جيش سعود اخترف جولة رسمية وقالوا لي احنا الجيش الوطواط، وكبسوا وعاونوني ولدب، لا ناس ملاح والله. بيبلي مربي ولد فاميليا وخطيه، باين خطيه في وجوه، بيبلي مربي، يصلي عقب غربته. ما مطحطح هذاك انسان مربيه، قسما بالله، قال لهم خليو السيد يعقب غربته. الله زعيم، الله مربي ولد فاميليا، يهضر ظريف ما يطيحش. ضحكي هو عنده لسان الكبوس، عساك يقعد يضحك، بكري كان يضحك الكبو ليه يبين لازم يقصر غير. شوف حميمي وين هو، صبر ونشوف حميمي، صبر بالك مداوهاز. شوف برشلونة الصباح طابق يصب، طلع لنا النهار. عندك حق les hommes، لا عقل مربي، مربي ولد فاميليا، باين بلي اصل. اسمع اسمع، هذا الانسان باين بلي مأصل. كي تشوف خو تحطها sport وهو الهضرة اللي يهضرها باين بلي مو وباباه ولاد فاميليا، باين بلي انسان مأصل، باين بلي مربي، وتحياتي ليه. هي تجري شنو هي هذه؟ انا نشوفوا حميمي اش يطلع علينا النهار. جماعة 5 الصباح في البلاد هذه 6 الصباح يطلع النهار. شوف الكواريات شوف. ايه حبيبي ايه والله زيادنا وا ديال ال problème زادنا وا. merci merci ناس وهران عايشكم. نعرف نعيش نعرف نعيش. حط ديال ال problème زادنا واه، ديال ال problème زادنا واه. عيشتنا في الغبينه يا البيضات السالي دارنا. طلع الريعه ايه. شو البحر منك فرايح شو. Oh là là. تموت على الماء باينة. شو الصمتة هذه؟ اوه علامة اخوتي. حميمي الدواء وين هو؟ شو اسبانيا في oh là là oh là là oh là là. طلع علي اصبر، نطلعوا علي اصبر. قولوا له علي يجي، قولوا له علي يجي. وروح حميمي. حياة حلوة. شو شو شو. ابونيوني يا 6.3 ابونيوني خليني نوصل 300 كاز. normalement 1 مليون كيلو طواطز. Normalement كيلو طواطز، normalement 1 مليون. جماعة شمو علينا. السلعة الدور. انا عطاوني هذه الصغيرة دوك على بالك شو نقلب لها رجليها بالقليب طح نقلب بها. العزاز الغاليين مرحبا بكم كاع. حموز الحراشي وتحية ناس الحراش وتحية حمزة وحبيب الزوالي وتحية كاع les invités. Ne m'en voulez pas. Et comme ça, comme ça. علي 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 دقيقة. عندي 6.3. انا حنولي متكبر، انا حنولي متكبر سامحوني صحة الله. ايام بعدي شكون جا؟ حمزة الحراشي وتحية حمزة الحراشي ويحيى وتحية رولكس وتحية اخوان دومينو وتحية خويا بلاك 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 ويت وحمزة حبيب الزوالي. Grande dédicace ليك وتحياتي ليك خويا من هاد grande dédicace ليك. ها حمزة الرجال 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 grande dédicace الناس الحراش. صب ربيعة. هاتو هاتو جيبوا عليه جيبوا عليه جيبوا عليه دقيقة جيبوا نضحك معاه برك جيبوه. الشاويه حبوك الموت الشاويه. جيبوا لنا عليه جيبوا لنا عليه. قول لي عليه بات لي، قول لي عليه بات لي. قولوا لي بعث لي اياهم. هيا قولوا لي بعث لي خوتي هيا. وروح عند حميمي. وينو حميمي؟ Ne m'en voulez pas, suis comme ça. وينو حميمي؟ اقوى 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 عندي اقوى اقوى عندي اقوى. هيا ليلي في ال 37 اضربوا حاجة. الو عيطوا علي عيطوا علي. وينو علي؟ وروح حميمي. طلعوا لنا تشوفوا عليه، طلعوا خوتي. هيا هيا هيا، طلع الشكيب ولا شكيب؟ والله ماني قاعد نشوف في واد، سامحوني برك. شو الماء هذا جامد عليه، راه تقلقني. بالنمري بالنمري جا قسنطينة. واش الدنيا كيفاش يا باس؟ راني في اسبانيا في برشلونة، سما زاد جاي الوطواط، سما ما نروحش درك، انا نقعد هنا. بعثوا لي الصوارد برك خاوتي، بعثوا لي الصوارد. خلو انا لازم يتبيش غدوه. انا ماي غدوه نحي عليا اللبسه هادي، نحي عليا كاسكيطه، يطلع شعري كوبا، دامني قاعد هنا هتبيش غدوه. انا تبيش شوية يطلع لي ال moral. انا تبيش شوية يطلع لي ال moral. جيب دودي هيا طلعوهم يا ودي. خطيك من فرنسا واش غنبقى هنا درك؟ انا غدوه تبياش نواضر كوتشي، غدوه نهبط ال magasin. حميمي هذاك ميت، حميمي هذاك من دارها من لهنا لاسبانيا ميت. ويا داز شكون هذا؟ روح حميمي. ايه ايش لاهي هاي شتلاي منا، هاي شتلاي. صبر نهبط منا، نهبط منا ونطلع، نهبط منا ونطلع منا شتلاي منا. روح بالك حميمي. هاي شتلا. حميمي الدواء، وين الدواء؟ وين هو حميمي؟ حميمي الدواء وين هو؟ انا هبط له منا بالك نلقاه. اصبر اصبر اصبر، نهبط له منا بالك نلقاه. دوك نعيط له، دوك نعيط له. هي محنك يا محنتي، محنتي كتعدي بك وياه، وعندي محنة كي محنتي تعدي بك وياه، ايش جابك ليا الهمي يا على جالك انتيا. انا عيط له هنايا، راني هابط تحت دوك نشوف دوك وقت الفلارتو. عليا دوك نطلعو عليه، دوك نطلع كعبوب. جيبوا لنا عليه، روحوا جيبوا لنا عليه، بقى قاعد ندوركا. راه قولوا يدور بنا في الفراش. هبط دودي هذاك وبعث لي اسمع يقلقني. ثرثرتها ما عليه. جيبوا لنا عليه، جيبوا لنا عليه. قالت يا عطيه. كحلوش وعايش كحلوش وعايش، وانا بيض الزبي ومانيش عايش. كحلوش وعايش. هاي تيحشر فيها. De fou. On commence à parler un peu de savoir. T'as capté, moi je lui dis, mais t'es trop, je l'ai pas la racine. Je dis là, exception. Voilà, nique ta mère. انا من 2010 ما تلاقيتش صاحبتي. طلع علي وينو علي يقلقني علي هذاك. يا جماعة روحوا عند علي قولوا لك حمزة بعث لي ياسر. نبقى نقول لكم قولوا له دوك يطلع معاه دودي دوك يبقى يحكي هذوما ال live تاعو. بدلوك يحبوك. غدوه تبيشه وشري غدوه تبيشه عالمية. غدوه نجبد الصوار نروح نلبس مليح. غدوه قميجه. غدوه نحي كاسكيطون يروح. غدوه كوبا غدوه ديكادي نطلع شعري نواضر. غدوه تشوفوا الحياة هذا. غدوه القوريات صحيت. دوك يتدروك شبان باهي اوجه يا عندي. يا علي بوراس قلقني. شناوا امي امشيو تروحوا امشيو تروحوا امشيو تروحوا على وجه ربي. امشيو تروحوا روحوا ترقدوا ما ترقدوش. مينكم مالي مينكم والدين مين باباكم بيبيك يخليك تسكري. امشي تروحي هنا الدين. اقوى برك. انا اقوى عندي اقوى عندي رخطيني برك. امشيو تروحوا امشيو تروحوا على وجه ربي. امشيو لي تنوضوا نتوما سكارة بصح باهيين. كيما بولفخاد هادي. الدنيا ماشية خويا. خويا هذا ولد بلادنا هذا مغربي خونا. وراه حميمي ونو حميمي يديك سين. Attends, tu veux jeter? Oh, je m'excuse. Prends, t'inquiète, prends. لا باردوني لا باردونا لا والو. وين علي دماغ علي ذاك دودي وما يعرفهاش دودي خلاص في الواقع. كون يشوف دودي هذيك قادر قسما بالله باش تيك توك. دودي او يشوف فيها دودي في التيك توك وما يعرفهاش خلاص. علي شاف دودي هذيك تهضر ça va bien او حط دودي هذيك درك يزلها وهي مسكينه très simplement. نعرفها انا في الواقع. انا ما déjà vu très simplement. كاين زلات. كاين وحده تسكن في ديدوش هذيك زلة بالون. اي البارح اولا اليوم خلوع. ايه.